أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ساتواں پارہ 6 سے 7 رکوع تک کی تلاوت پڑھ رہا ہوں۔ اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور کرے اور مجھے صحیح پڑھنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ سورۃ انعام مکیہ، سورۃ انعام مکی ہے۔ اس میں 165 آیتیں اور 20 رکوع ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور ثم الذین کفروا بربهم یعدلون هو الذی خلقکم من طین ثم قضى أجله وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات والأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وتأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لا تقضي الأمر ثم لا ينظرون ولو جعلناه ملكا لا جعلناه رجلا ولا لبسنا عليهم ما يلبسون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون۔ ساتواں پارہ 6 سے 7 رکوع تک کی تلاوت میں نے پڑھی۔ اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور کرے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔